أهلا وسهلا بيكم في قناتي هنور أرت. النهاردة هعمل شنطة موديل جديد وغرزة جديدة وخيط جديد أول مرة استعملت خيط زيه بالظبط قبل كده، كان لونه نحاسي أو بني. الخيط ده مختلف، مش بيلمع، هو خيط مط. الخيط اللي استعملته قبل كده كان ميتاليك، وكان في داخل في تكوينه جليتر أو يعني مكونات الجليتر، وكان لامع جدا. أما الخيط بتاع النهاردة هيكون في لمعة الجلود، لمعة الجلد الطبيعي، ولكن هو في الحقيقة هو جلد صناعي. واشتريت الخيط من عند الأستاذ مصطفى خليفة، هو ليه جروب على الفيسبوك. بالنسبة للموجودين برا مصر ممكن تلاقوا الخيط موجود في المتاجر الإلكترونية المشهورة، وتبحثوا عنه بالاسم والصورة، ده اسمه ودي المواصفات بتاعة الخيط وطول والوزن وكل التفاصيل دي. مهم جدا تتابعوا معايا طريقة ربط الجوانب بتاعت الشنطة لما اوصل للجزء ده، لان هي هتكون مختلفة تماما عن كل ربط الشنط اللي انا عملته قبل كده، وهيكون فيها حيلة او تركاية جديدة اول مرة اعملها. فياريت لما اوصل للجزء ده تكونوا متابعين معايا ازاي بربط اجزاء الشنطة، والغرز هتكون شكلها عامل ازاي. نرجع تاني للخيط. عرض الخيط حوالي سنتي وتمانية ملي، ده لما يتفرد، ولما بيتبرم بيكون سمك الخيط أو عرض الخيط نص سنتيمتر أو 6 مليمتر بالظبط كده. طيب الخيط فيه مطة بيتمط عامل زي الاسترتش، بس ما تشدهوش قوي، يعني لما تتعاملي معاه معاملة خاصة، بلاش الشد زيادة عن اللازم. ولما تقصي الخيط يكون بالظبط نص متر، وما تزوديش عن كده. عايزة تقللي عن نص متر قللي. بالنسبة لطول الشبك 36 سنتيمتر، والمقاسات كانت موضحة على الشاشة، والمربعات مربعات كبيرة. طيب هسحب الخيط على الإبرة. لما أبدأ أشتغل الغرز هسيب أول صف موجود في الطرف هنا من الناحية دي، وهسيبه من الناحية التانية، هخليه ليه غرزة مختلفة شوية لما أوصل لربط الجوانب، فمش هشتغل فيه دلوقتي. وهبدأ في الجزء البلاستيك من هنا، مش هبدأ من الجزء القلاب، لا أنا هبدأ من الجزء اللي هو بيكون من جوه الشنطة. يعني أنا لما أقفل الشنطة دلوقتي، ده الجزء اللي أنا ماسكاه بإيدي اللي هو بيكون من جوه، هبدأ أشتغل فيه الغرز. طيب دي بتبقى نصيحة ليكي لو انتي لسه بتجربي غرزة جديدة وبتكون الغرز لسه مش بتظبط معاكي، فابدأي من جوه الشنطة، ما تبدأيش من عند القلاب. اسحب الخيط من المربع التالت بالعرض، وابرم الخيط، واعد من اول ما دخلت، من اول هنا 1 2 3 4 5. عند المربع رقم 5 هسحب الخيط. لما اسحب الخيط بفرده، مش بفرده، لا ببرمه. ابرم الخيط اخليه بالشكل اللي احنا هنشوفه دلوقتي. ودي يمكن اكتر حاجة بتاخد وقت في الغرزة ديت، هي برم الخيط. يعني لما بتعملي اول صفين بيكون الموضوع صعب شوية، لما بتكملي هتلاقي ايدك اتعودت على الخيط، وهتلاقي نفسك بقيتي سريعة. بس في الاول بيكون بياخد وقت شوية زيادة عن اللازم. بعد ما سحبت الخيط هبدأ اعمل غرزة بالعرض من اول المربع ده بشكل عمودي. هعمل غرزة بشكل عمودي، وبرضو هبرم الخيط وبعدله من ورا البلاستيك، من ناحية الجزء الخلفي للبلاستيك. ابرم الخيط واعدله بايدي، وبعد كده بشده. لما بعمل كده الخيط بيتبرم كويس وبيدي شكل لطيف. طيب هدخل الابرة فين؟ هدخل الابرة بالعرض في الغرزة اللي بعدها على طول. هنا انا برمت الخيط مسكته بالشكل ده، هبدأ ادخل الابرة هنا في المربع ده. شايفين هم على 3 مربعات، يبقى الغرزة اللي بالعرض على 3 مربعات. الغرزة شبه حرف تي، بس الحرف يعني طويل شوية. هوضح لك النمط، والنمط ده هيكون شكل الغرزة الأساسي اللي هكمل بيه لغاية آخر الشنطة. طيب لما اجي ابدأ في الغرزة اللي بعدها على طول، هدخل الإبرة من هنا من المربع الموجود في النص، واسحب الخيط وبعدله بالإبرة. يعني أنا لما أبرم الخيط ألاقي إن في شد شوية أو مش مظبوط، بعدله من الإبرة وبعدين أبرمه. وأعد برضو 5 مربعات. المربع الأول من أول دخول الخيط، من أول هنا 1 2 3، ده 3، وبعدين 4 و5. عند المربع رقم 5 هسحب الخيط وأكرر الغرزة زي ما عملتها أول مرة بالظبط. وهتكمل الغرز لغاية نهاية الصف بنفس الشكل، بس هيكون في اختلاف في الصفوف اللي بعد كده.
فخليكي متابعة معايا لما اكمل لما ابدأ في الصف التاني هيكون في اختلاف في بداية ونهاية الغرز. هنا انا سحبت الخيط بالعرض. لاحظين هنا ان انا برمى الخيط ماسكاه مبروم وشداه علشان لما اسحبه يتسحب بالشكل ده، ما يكونش فيه اي شكل مش منظم، واكمل لغاية نهاية الصف. طيب لما اجي اكمل بقى او لما اجي ابدأ في الصف التاني، هل هبدأ 5 مربعات بالطول؟ هل هرتفع 5 مربعات؟ لا، انا هرتفع بشكل مختلف. هرتفع بعد 3 مربعات. بعد بداية اول مربع من اول دخول الخيط، وده شكل الغرز من الناحية التانية. طيب سحبت الخيط من الطرف من اول مربع، وطبعا ببرم الخيط واعد من اول دخول الخيط هنا 1 2 3 واسحب الخيط. الغرزة دي بتفكركم بحاجة عملتها قبل كده، لو حد فاكر يقولي، لان انا عملت حاجة شبهها بس كانت بميل شوية. طيب سحبت الخيط بعد 3 مربعات، وبعدين هرجع اعمل غرزة بالعرض على 3 مربعات بشكل ايه؟ بشكل افقي. يبقى انا برتفع رأسي، بعد كده بعمل غرزة بشكل افقي على 3 مربعات. هنا بدأت 3 بس هكمل 5، هكمل الغرز كلها على 5 مربعات. طيب يبقى انا هنا سحبت الخيط بالعرض وببرم اول خيط بالشكل دوت، وبعدين برجع اكمل الغرز على 5 مربعات. انا هنا سحبت الخيط ببرمه من الناحية التانية. مهم جدا هتلاحظوا ان انا دايما بعمل كده، لان دي الخطوة دي بتعدل الخيط وبتخلي شكله حلو. طيب هعد من اول فين؟ من اول ما سحبت الخيط، ده اول مربع ده، وبعدين 2 3 4 5 اسحب الخيط من المربع رقم 5 وابرم الخيط. شايفين ماسكه الخيط ازاي؟ ماسكاه مبروم علشان لما يتسحب وهو مبروم وياخد شكل كويس. لو شديتي زيادة عن اللازم البلاستيك هيبان وهيكون شكله مش حلو. طيب وانا بسحبه لقيته مش معدول، هظبطه بالإبرة او هفرده او هعيد برم الخيط مرة تانية لغاية لما شكل الخيط يتظبط معايا. بعدله بالإبرة بيكون اسهل، لان إبرة التنظيف هي مش بتخرم الخيط. طيب سحبت الخيط بقى هنا بالعرض، هبدأ اكرر الغرزة بالعرض بالشكل دوت، وبرضو براعي موضوع برم الخيط. انا هنا نسيت طبعا انا ابرمه، فسحبته مرة تانية وابرمه مرة تانية، وبعدين بسحب الخيط واعمل غرزة بالعرض، وهكمل الصف بنفس الغرزة. 5 مربعات بالطول، ارتفع 5 مربعات بالطول، وبعدين 3 مربعات بالعرض بالشكل ده. لما اجي اعمل الغرزة اللي من هنا من الناحية دي هرتفع 3. طيب لما اجي هنا 5 3 وبعدين 5 وبعدين 3، يبقى مرة 5 ومرة 3. ده شكل الغرز لما تكمل، مرة 3 ومرة 5 كبداية الصف 5 و3، بس هكمل 5 زي ما احنا شايفين هنا. ان هنا البداية كانت عاملة ازاي، وهنا مرة 3 ومرة 5، وبكمل باقي الغرز على 5 مربعات بالطول و3 بالعرض. لما بوصل لنهاية الصف هيكون شكل الغرز عامل ازاي؟ هتكون زي البداية، يا اما هتنتهي على 5 مربعات او هتنتهي على 3. مفيش ارقام تانية محتمل ان هي تنتهي عندها. الفكرة هنا دلوقتي لما بيخلص الخيط وبسحب خيط جديد، فانا باخد الخيط دوت علشان اثبته. هعمل ايه؟ هجيب ابرة التنظيف وادخلها في اقرب غرزة موجودة عندي. يبقى هدخل الابرة هنا في اقرب غرزة من ظهر الشنطة، وبعدين هدخل فيها طرف الخيط الجديد اللي انا لسه سحباه. بحاول بلطف ان انا ما اقطعش الجلد، وبعدين بسحب طرف الخيط بالشكل دوت، وبعدين اخر حاجة بسحب الابرة. بسحبها بلطف برضو، انا كده ايه كأن الخيط اتربط معايا، وبظبط الطول. ارجع بقى هنا اكمل الغرز لغاية لما اوصل لنهاية الصف. هنا عديت 5 مربعات بالطول، بعد كده هعمل غرزة بالعرض. اتبقى معايا 3 مربعات.
طرفين اول مربع انا شايفة 2 بس، اول مربع بيبدأ من هنا من تحت الخيط. يبقى ده كده اول مربع، بسيب التاني وبعدين ارجع اسحبه من المربع التالت اللي هو اخر مربع موجود في الصف، وقبل ما اسحب الخيط ابرمه واعدله من الناحية التانية علشان يتسحب وهو مبروم وشكله يكون مظبوط. برضو اي مشكلة بتحصل او اي حاجة بتبقى مش مظبوطة بعدلها بالابرة وبسحب الخيط بالشكل ده. طبعا عشان الغرزة قصيرة فكان سهل ان انا ابرمها. طيب الصف اللي بعديه هينتهي ازاي؟ هينتهي على 5 مربعات، وهيكون ده شكل الغرز في النهاية. يبقى بداية ونهاية الغرز هتكون متشابهة، يا اما هينتهي على 3 او ينتهي على 5 مربعات. وصلت للطرف هبدأ اعمل غرز حوالين الاطراف البلاستيك علشان اغطي البلاستيك تماما بالخيط، وبرضو بحافظ على برم الخيط زي ما انتي ملاحظة كده ان انا ماسكاه بصوابعي علشان يفضل مبروم وما يكلكعش معايا وما يديش شكل مش حلو. فانا عايزة يكون شكل الخيط شكله لطيف وانا بشتغل. يمكن تكوني شايفة ان ده صعب، بس لما تتعودي وتشتغلي يعني صفين 3 هتلاقي ان انتي بقيتي سريعة، وهتلاقي الغرز ماشية بشكل اسرع وبشكل احسن كمان. هكمل الغرز بنفس الطريقة على الطرف البلاستيك. اجي بقى هنا عند الجوانب، ابدأ اجيب الحلقة المعدن او الجانش واعد 5 مربعات من فوق لتحت، وبعدين اسحب الخيط. بسحب الخيط، بثبت طرف الخيط بايدي من الناحية التانية، وبحافظ على الخيط ان هو يكون مبروم وانا بشتغل، وابدأ اربط الحلقة المعدن، وطرف الخيط اللي انا ماسكاه بايدي ده هيدخل ما بين الغرز علشان يثبت وما يتفكش معايا. بعد ما انتهيت من الربط هدخل الإبرة في الطرف من فوق، وابدأ اعمل غرز على الفراغات الموجودة فوق الجانش او فوق الحلقة المعدنية. الغرز هتكون غرز مستقيمة او غرز عمودية، وبحافظ دايما على برم الخيط. يبقى الملحوظة المهمة هنا ان انا بدخل الإبرة في غرز الربط، وبتنتهي عند المربعات الموجودة في اطراف البلاستيك لغاية لما اعمل غرز بالطول بالشكل اللي احنا شايفينه ده. الصفين الموجودين في الاطراف مش هشتغل فيهم دلوقتي، هسيبهم في الاخر. يبقى انا هنا بشتغل الغرز في المربعات الموجودة في النص فوق الجانش على طول، اما المربعات او الصفين الموجودين في الاطراف مش هشتغل فيهم، هسيبهم للاخر. انتهى بالنسبة لي الجزء الاول من الغرز. هبدأ اشتغل تحت الجانش، هبدأ من اول برضو غرز الربط. طيب كالعادة بحافظ على ان الخيط يكون مبروم. هنا الغرز بقى هبدأ اشتغل الغرز بتاعتي اللي انا اشتغلت بيها في الشنطة. بعد 5 مربعات من بداية دخول الخيط، وبعدين بسحب الخيط من المربع رقم 5، وابدأ اعمل غرزة بالعرض بالشكل اللي احنا بدأنا بيه. ممكن نرجع للنمط برضو لو احنا مش فاهمين الغرزة هتكون عاملة ازاي. بكمل الغرزة 5 مربعات بالطول و3 بالعرض لغاية لما بوصل لنهاية الصف.
هنا فاضلي 3 مربعات. اول مربع بيكون تحت الغرزة، والمربع التالت بيكون هنا عند نهاية الصف. انا هنا بقى هكمل الغرزة بطريقة مختلفة شوية، ان انا هسحب الخيط بالعرض الاول من نص الغرزة بالشكل ده، وبعدين هعمل الغرزة التانية بالطول. يبقى انا لو انا عايزة اشتغل الغرز دي بالعرض، هشتغل منين او هبدأ منين بالعرض؟ هبدأ من المربع الموجود في النص في الغرز الطويلة. لو دي صعبة ابدأي زي ما بدأت في الاول، بس انا هنا بوضح لك ان هي ليها طريقتين، ممكن تعملي غرز بطريقتين. ده لو عايزة تشتغلي بالعرض. طيب الخيط هنا قصير وانا عايزة اكمل اخر 3 مربعات موجودة عندي. هسحبه ازاي؟ همسك الابرة بالعكس وادخلها من الناحية التانية، هدخلها من هنا وابدأ اسحب الخيط وابرمه. بيكون البرم سهل جدا لما بيكون الخيط قصير، هو هيتبرم لوحده، لان هي الخيط زي ما احنا شايفين قصير جدا، فهينتهي بالشكل ده. وهكمل الغرز بنفس الطريقة. خلصت الغرز خلاص. ده هيكون شكلها. جبت خيط قصيته بالطول، والخيط دوت انا محتاجه له بس علشان اغطي الفراغات الموجودة في الجناب. انا سحبت الخيط من اول مربع في الزاوية، عايزة اثبت الخيط. هسحب الابرة في اي غرزة قريبة من الناحية التانية بالشكل دوت، وبعدين هدخل فيها طرف الخيط اللي انا جبته في الاول. الخيط ده مقسوم بالطول نصين، يعني الخيط ده رفيع عن العادي. احنا قلنا ان عرض الخيط 2 سنتي تقريبا، فانا هنا قصيته خليته يعني سنتي. وبسحب الخيط وابدا اعمل هنا غرز تغطي الفراغات البلاستيك، ودي خطوه اختياريه، يعني انتي عايزه تعمليها اعمليها. شايفه ان المنظر شكله عادي مفيش مشكله، اوكي. بس انا هنا حبيت ان انا اعمل غرز صغيره كده حوالين الفراغات البلاستيك الموجوده في الجوانب، وهكملها في الجزء ده بس، الجزء الخاص بالجوانب. ولان الخيط قصير فانا بدخل الابره بالعكس من الناحيه دي، وبعد كده بسحبه من الناحيه التانية. لو الخيط طويل اكتر من كده هيكون طبعا يعني اسهل، وهخيط بشكل طبيعي. بس انا يعني ايه عملتها بشكل غريب شوية، فمش لازم تعملي كده، ممكن تجيبي خيط طويل وتشتغلي. انتهى الجزء الاول، شكرا على المشاهدة، تابعوني في الجزء الثاني.